ظل واقف، نتلو قرار الحكم، ظل واقف واقف، نتلو قرار الحكم، استمع إلى قرار المحكمة. واقفة، اسمع القرارات. إي واقفة، يكون واقف. قاعد. وقف، وقفوا. لا تطويل. يلا جوزوا منا، جوزوا منا. لا تطويل. حكي وياك. قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب قتل عمد كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا أليف بدلالة المادة 12 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية رقم 10 لسنة 2005، وحددت العقوبة وفق أحكام المادة 424 من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005 قرارا حضوريا وبالاتفاق. ثانيا سيادة القاضي شخص واقف هنا يعلج ويضحك هذا الشخص يعلج ويضحك وجهكم على هالصفحة. هذا التقدير للمحكمة. ثانيا الحكم على صدام حسين مجيد نحن أهلها بالسجن 10 سنوات لارتكاب إبعاد السكان أو النقل القسري للسكان كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا دال بدلالة المادة 15 أولا ثانيا ثالثا رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية الأحكام المادة 333 من قانون العقوبات رقم 111 لسنة 1969 المعدل قرارا بدلالة المادة 24 من قانون. الله أكبر. رابعا تنفذ العقوبة الأشد بحق المدان استنادا. تم رفع الجلسة.